ثم تنقطع البصيله هكا tranches، وتنولي نقطع معها مطيشه حتى هي tranches، ها هي فين راها، والكفيته هي فين راها، وتندوزها في ال hachoir وزدت عليها بصيله وسنينفات ديال الثومه، وتندير كل شيء وتنصوبها عاوتاني حتى هي، تنديرها حتى هي حريبلات ونحطها 10 دقائق تتكون واجده. هما كلشي كانها في الشوايه، تجي شي حاجة تولي مدمنين عليها. يلا بالصحة والراحه. انا درتها دابا كلها، صوبتها ودرت عليها واحد القريصه الملحة وواحد المعلقة ديال الزيت صافي، وغندير عليها الكفيته ونشد عليها السلاطه مزيان، même pas واحد 10 دقائق ولا شنو، ها الغديوه ديالك جاهزة. هانتوما كما تشاهدون. مرحبا، تحياتي الناس الملاح، شكرا. نتوما شوف ايه بشي partage وشي commentaire وشي هادي، وراه فضلا وليس امرا. شكرا خوتي وخواتاتي، تحياتي الناس الملاح. نتوما خوتي انا النهاية دابا، هذا هو الشكل النهائي. الكفيته هي حربناها وصوبناها على شكل، لا تجي زوينة، صوبوها وتستاهل التجربة، بالصحة والراحة. هانتوما باش تعرفوا معلم حسن راه هو اللي راه بيدو، ماشي وليدو، هو اللي مصوب كلشي. تحياتي، شكرا. من بعد الشكل النهائي ديالها هي فين راها، هي طابت. هانتوما كي جات تبارك الرحمن، البصيله مطيشه كلشي داب، الكفيته راها تتشوفوا فيها، راها تتجي اللي مدمنين عليها، بالصحة والراحة. هانتوما اخوتي، خوكم ها هو جالس حدا الشوايه ديالو، اييه عاونونا غير بيديكم، الله يجازيكم. تحياتي، شكرا. هانتوما هادي هي الشوايه ديالي، انا دابا حطيتو ستفتو فوق الشوايه وخليتو تشنشيط عاوتاني، تيجي تا هو زوين الدجاج عاوتاني. ترقدو تملحو وتحطو في شي طويصه ولا شي انين، تخليه تاي وتولي تحطو مع ديرو في الشوايه، تيجي ما نعاودكش بحال راك الشوايه بالزنقه ما عرفتها تتشوي، تيجي بنين والله الا تيجي بنين وزوين، تعطيه الطياب مزيان وتيجي هو هذاك. يلا تحياتي لخوتي، مرحبا بكم اخوتي، بشي les likes وبشي commentaire، وفضلا وليس امرا. تحياتي.